السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل تعرف فتيانا هم في 17 أو 18 من عمره، بلغك الله فوق هذه السن وعمرك طويلا. إنك لتعرف منهم كثيرا، فهل تعرف غير أنهم يأكلون ويشربون ويرتعون ويلعبون ويتجملون في الملابس ويتعلقون بالإندام والزينة، وإذ امتاز فيهم فتى وعلت همته وكفى على دراسته ومطالعته وجد فيها واجتهد حتى برز في الاختبارات وأحرز الجوائز والبسامات. وإذا طمع فيهم شاب اجتهد لوظيفة في مصلحة من مصالح الحكومة فصار يتقاضى راتبا شهريا، ذلك مبلغهم من العلم وتلك أقصى أمانيهم في الحياة. ولكن لما كانت دولة الإسلام وكانت الهمم عالية، كان الشاب يطمح إلى إقامة الجهاد وفتح البلاد ويفتح قطرا أو يسنس دولة أو يموت شهيدا. هذا محمد بن قاسم الثقفي قد غزا الهند، وهي بلاد بعيدة من بلاد الأرض وراء البحار، فهزم الجنود وقتل الملوك وسب الخراج وسبي ذرية وفتح محمد السند وتبخر في الهند حتى قطع نهر بياس إلى الملتان وفتحها وخزى أهل الهند لمحمد وأحبه لدينه وكرمه وعدله، مع أن العدو القاهر لا يحبه، وصنعوا له تمثالا على عادة أهل الهند. وتلك الفتوح العظيمة كلها كانت في مدة قصيرة جدا. هذا فاتح السند لم يتجاوز 17 من عمره، وفي ذلك قال الشاعر: ساس الرجال ل17 هجة، ساس الرجال ل17 هجة، ولذاته عن ذلك في أشغال، وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.